كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم معنا في الحلقه الثانيه من سلسله ديال الدراسه ما بعد البكالوريا. الحلقه ديال اليوم معنا مريم. شكرا حيتاش قبلتي انك تصوري معنا هذا الفيديو اليوم. مريم غادي نخليها تقدم لكم راسها باش تعرفوا التخصص اللي غندويو عليه اليوم. Alors déjà merci Oumaima pour l'invitation. Je suis Mariam Bagari, 22 ans. Actuellement je suis étudiante en deuxième année master en management et gouvernance du sport à l'Institut Royal Moulay Rachid. Donc voilà pour le parcours universitaire. يعني من هذه البريزونطاسيون عرفتوا التخصص اللي غادي ندويو عليه اليوم. فغندويو على لينيس اكزاكتومون لي بي اس. يعني ما عارفينش السبور غندويو على السبور في هذا التخصص هذا. عاد par la suite juste pour expliquer aux gens عاد par la suite غنهضروا على لو ماستر اللي كاين دي ماستر حتى هما ماتير غندويو على كلشي. غنحاولوا نجمع لكم بزاف اصلا جمعنا لكم بزاف ديال لي زانفورماسيون باش ينفعوكم الناس اللي غيشدوا الباك ديالهم هذا العام هذا. فخليكم مع لي كيستيون. بالنسبه لا كيستيون الاولى، مريم من يلاه شديتي الباك ديالك كيفاش كنتي؟ داكور. الوغ صراحه بغيت نهضر على اول حاجه كنهضر على لورينتاسيون في الباك. لا ماجوريتي ديال لي جون كيكون عندهم واحد لا فيزيون شنو باغي يديروا، سواء كيكون باغي زعما يكملوا ماتيماتيك ولا انفورماتيك بامبورط دومين، مي شنو اللي تيحبسوا باش يدير داك لو دومين اللي بغا سي لا نوت اكزاكتومون. دونك اي سورتو غنهضر على لا نوت وغنهضر على حاجه اخرى اللي هي لا باسيون ديال لا بيرسون. كتلقى شي واحد باسيوني مثلا بالاركتيكتور مي كتجي شي ايكول اللي كتطلب واحد سي كبر كبير ما كتكونش عنده ديك لا نوت اكزاكتومون كي شونجي لورينتاسيون ديالو اكوز ديال ديك لا نوت اللي كيجي. دونك نجاوب على لا كيسيون ديالك اميمه. مريم كي كانت يلا خديتي الباك ديجا انا عارفه حيت هادي صاحبتي يعني عارفه ليستوار كامله ما غنخليها هي تعاودها لكم. مريم كي كانت زعما نهار خدات الباك سيغتينمون انا خديت مون باك اون سيونس ماتيماتيك بي. فاش خديتو سينسيرمون الناس ديال المات راهم عارفين سوا كيبغيو يديروا لا كلاس بريباراتوار سوا غادي يدير اون ايكول دانجينيور ولا شي حاجه. المهم كتكون شي حاجه طالعه فوالا طالعه او سوا سبيسياليزي في لي مات فوالا. دونك فوالا انا فاش خديت الباك ديالي كان هاد هو ديال لا فيزيون ديالي سوا ندير لي كلاس بريباراتوار soit ندير une école d'ingénieur. Mais vu que j'ai eu une très bonne note, le choix il était très limité. En même temps que tu me خربقه. En même temps, on a des sciences mathématiques au bar entre une école d'ingénieur et en même temps, on est exactement. Mais deuxième des choses, on était passionnés. Nous les deux, on était passionnés de sport. Donc, tu peux pourquoi pas نكمل le domaine ديالي في sport. Donc, ديما مرونه. هاد باش نجاوب على لا كيسيون ديالك مرونه vraiment très bouleversée. Et je sais la situation اللي غتكونوا فيها حتى نتوما يا غتكونوا مخربقين. يلا خديتي لو باك ديالك ما عارف واش تبع لا نوت ديالك واش تبع شنو كيقول لك راسك. Vraiment كتكون très bouleversée. Donc voilà, c'était le cas pour moi. كنت انا مرونه وما عارفه ما ندير. مي جيسبر كو او فور يا ماجور مع لي كيسيون غنعاودو نجاوبوا على لي كيسيون اللي يخليكم فريمون تعرفوا كيفاش تفكروا كيفاش تخلي راسك زعما اورينتي في واحد لو شومان كي تري بريسي. بالنسبه للكيسيون الثانيه مريم، كيفاش جاتك هاد الجديد انك ديري لو بي اس زعما الناس؟ واش دابخي لي كونساي ديال الناس اللي دايرين بك المحيط ديالك ولا دابخي لا نوت ديالك ولا غير دفعتي لها غير هكاك وتقبلتي مشيتي درتيها؟ اوكي سا مارش. على صراحه كيفاش جاتني انا ندير لي ناس اللي هي ليكول نورمال سوبيريور دو كازابلانكا. في الاول كيف قلت لكم كان لورينتاسيون ديالي اون ماتيماتيك دونك ما كانش بالي شي مدرسه عارفه كيدير لو بي اس كيدير ليدوكاسيون فيزيك سبورتيف. فوالا كيفاش جاتني ليدي هو ان جور كنت داخله عند بروف ديال سبور اي فيو كو الناس ديال لي مات ما كيدخلوش لا سيونس دو سبور وانا كيشوفني ديما داخله لا سيونس دو سبور كيقول هاد السيده سيغتينمون عندي شي حاجه زعما يا كيك شوز كيكلوش في داك لو كوتي يعني الي باسيوني بلو سبور. سيغتينمون انا امي كنا كنديرو باسكيت مده كبيره تقريبا من السابع اكزاكتومون شي 6 سنين حنا كنا كنديرو اكزاكتومون. دونك ميم سي كنقرا لي مات كنت باسيوني بسبور كنت ديما كنمشي عند بروف دو بي اس باش ندير سبور. وي بروبوزا ليا قال لي فوالا مريم الا ما جاتك زعما لا شونس باش تكملي اون مات الا ما كنتيش زعما فريمون داكشي باغاه راه كاينه اون اوتر اورينتاسيون بلي كاين دي زيتود كيديروا اون سبور كاينه اون ليسانس اي ان ماستر اي بيان ايفيدامون كاين دي سيكل دكتورال باردون اللي كاين اون ماتيير دو سبور. داكور نهضر اون بروميير طون على لا ليسانس باسكو هادشي اللي غادي يكون كيانتريسيكم نتوما بزاف. في لا ليسانس فوالا قال لي راه كاينه اون ايكول اللي هي ليكول نورمال سوبيريور دو كازابلانكا كاينه في تاريخ جديده كاينه فيها اون سبيسياليتي ديال ليدوكاسيون فيزيك سبورتيف. لا موين ديالها ما كبيرش بزاف اي لي كونديسيون داكسي فهمتيني ساهلين فوالا ما صعابينش الناس اللي باغي يتخصصوا فوالا في لو دومين ديال الرياضه. تقدري تعطيهم واحد الشرح بسيط على لي ناس اون جينيرال حيت اكثرين كيسمع لي ناس كيسمع غير سبور ما عرفش فيها دي برونش وحدين اخرين. اكزاكتومون. صراحه اللي غادي نشرح لكم سي كو لي ناس ما كايناش في كازا كاينه في الرباط في مدينه العرفان كاينه في تطوان
اي جو بونس كاين دوت فيل مي اللي كاينه في كازا فيها بليزيور سبيسياليتي فيها لينيس كدير سبيسياليتي ديال الفرونسي كاين لي مات اي كاين ليدوكاسيون فيزيك سبورتيف انا كنهضر دابا على لينيس دو كازابلانكا اللي كاينه في تاريخ جديده كاين هاد 3 سبيسياليتي يعني سوا بغيتي تولي استاذ ديال الرياضه سوا بغيتي استاذ بلوتو استاذ ديال التربيه البدنيه والرياضيه ولا استاذ ديال الفرنسيه ولا استاذ ديال الرياضيات يمكن لك زعما تدخل لينيس ديال الكاز. لا كيسيون الثالثه مريم كيفاش دخلتي لهاد ليكول واش دابري ان انتروتيان كان شي كونكور سي وي سي كان كونكور زعما كيفاش بريباريتي لهاد الكونكور هذا اوكي صافي قبل ما ندخل لينيس داك العام اللي دخلت فيه انايا اللي هو سيتي 2016 كانت لو سوي اللي طالبين عليها كنهضر توجور على ليدوكاسيون فيزيك سبورتيف كان لو سي هو 12 اكزاكتومون دونك الا كنتي جايب 12 بو امبورط زعما لا فيليير سوف زعما لي مات الناس اللي كانوا دايرين الاداب يعني سوا كنتي داير ايكونومي سوا كنتي داير فيزيك سوا كنتي داير اس في تي سوا كنتي داير سيونس ماتيماتيك او بي وسوا كنتي داير الالكتريسيتي او بيان ميكانيك يمكن لك تدفع لينيس فاش كي اول حاجه كتدفع لو دوسيي ديالك اللي فيه لو باك ديالك فيه لي رولفي دو نوت ديال دي سيزيام اكزاكتومون وكتدفعوا لي زاتيستاسيون ديالكم اللي كيكونوا اون ماتيير زعما دو سبور سوا بارتيسيبيتو في شي شامبيونا سوا كانوا عندهم اون بارتيسيباسيون في ان ايفينمون سبورتيف المهم شي حاجه اللي غادي تبروفي لي جوري اللي غادي نديروا ليفالواسيون ديال لي دوسيي ديالكم كوم كا vous êtes des sportifs ou bien des sportives اللي غادي زعما ليبرين اي سون باسيوني باش انهم يكملوا لا فورماسيون اون او بي اس. Après le dépôt de dossier, كدار l'étude ديال الدوسيي كدار البريسيليكسيون تيطلعوا الناس اللي غادي يدوزوا لي كونكور. في l'année ديالي نغنهضر على l'année اللي دوزت فيها اللي هي كيتي en 2016 j'ai passé l'entretien pratique et l'entretien écrit. Mais par la suite غير العام اللي من ورايا دوزوا البراتيك l'écrit et l'oral. نتوما ما كانش عندكم لوغال؟ نو ما كانش لوغال. فوالا العام الاولاني فاش دوزت انايا كان البراتيك et l'écrit. دونك في البراتيك نشرح لكم زعما داكشي اون ديتاي فاش كتقبل وملي كتدوز البراتيك هو اول حاجه باسكو ملي كتدفع لو بي اس خصك تكون ان فري سبورتيف ولا اون فري سبورتيف. شنو دوزنا اول حاجه دوزنا اون اكتيفيتي انديفيدوال اللي هي الاتليتيزم اللي هي فوالا درنا اون كورس ديال 800 متر بور لي في اي بور لي غارسون دوزو 1000 متر اي اون اكتيفيتي كوليكتيف. Une activité collective كان عندنا لو شوا ما بين الهوند فولي اي باسكيت اي بيان ايفيدامون خصها الباسكيت اي اون اوتر اكتيفيتي اللي هي سوا لو سون اوتور او بيان لو سون لونغور هما تيختاروا شاك اني على حسب لاكتيفيتي كي يبغوا بروغرامي. دونك فوالا فاش دوزنا اول حاجه اول اكتيفيتي اللي كانت هي لاتليتيزم دوزنا لا كورس الكريتير الي كلير خاصك دير زعما لو مينيموم دو طون في تيك لا كورس فوالا سوا تدخل بروميير دوزيام تروازيام هما ديك الساعات كيديروا اون سيرتين ايفالواسيون اي دونك كيعطيوك اون نوت على ديك لا براتيك ديال لو سبور انديفيدوال. ابري كدوز لو سبور كوليكتيف لي جينيرالمون كتلعبوا فيهم ان ماتش سو ان ماتش دو هاند فولي اي باسكيت سولون لو شوا ديالكم. اي بيان سور ديك الساعات كيشوفوا ليسبري كوليكتيف ديالك كيفاش كتلعب كومون تو اورغانيز لو جو مع ليكيب ديالك فريمون يا با مال دو كريتير اللي تشوفوهم في لو جو كوليكتيف حتى هذه كتكون اول ما كتاخذ عليها اون سيرتين نوت من بعد تيعطوك لا نوت ديال سون لوتور ولا سون لونغور من بعد تيدوزو تيجمعوا لا نوت ديال سبور انديفيدوال سبور كوليكتيف كيجمعوا كلشي وديك الساعه تعطيك اون سيرتين نوت ملي تيجمعوا عليك هاد لا نوت ديالك بيان سور ما تيقولوهاش لك ولكن تيديروا هما ليفالواسيون ديالهم وتيشوفوا لي بيرسون كي سون ابت باش يمشيو زعما لي بروف écrit يعني البراتيك يكون دايز قبل ليكري اكزاكتومون كيدوز قبل ليكري وليكري كيفاش كيدوز شنو زعما لي سوجي اللي كيعطيوكم كومون زعما سا سباس. اوكي الوغ بور ليكري جينيرالمون كتكون اون ديسيرتاسيون علاش تيشوفوا تيديروا لك ليفالواسيون ديال لو باغاج ديالك en français comment tu écris parce que certainement غدوز la formation en français bien sûr غادي تقرا pas mal de modules donc tu auras besoin داك لو vocabulaire داك لو ستيل دو ريداكسيون باش انك تقدر تفالي دوك لي موديول مزيانين. دونك داكشي علاش كيشوفوا حتى لا كولتور جينيرال ديالك كيشوف ليسبري داناليز ديالك كومون تو اناليز لي شوز. لو كا ديالي كانوا عطاونا اون ديسيرتاسيون اللي كتهضر فيها على لو رول ديال لي زونسينيون ديدوكاسيون فيزيك سبورتيف في لو ليسي. اون جينيرال كيكونوا دي سوجي عندهم علاقه بالسبور عندهم علاقه بالسبور وسورتو عندهم علاقه بالديدوكاسيون فيزيك سبورتيف في لو ليسي فهمتيني. غادي يعطوك ان سوجي اللي من خلاله ما تجي جوج لي زارغومون ديالك ولا كيفاش كتشوف نتايا مي بلوتو غادي يشوف ليسبري داناليز ديالك كومون تو اناليز لي شوز كومون كيفاش غادي يكون لو ستيل دو ريداكسيون ديالك. ودابا انت واخا ما دوزتيش لوغال غتكون عندك ديجا واحد زعما فكره صغيره على لوغال زعما كيفاش كيدوز دابخي زعما لي كيسيون اللي شفت مع لي بروموسيون اللي جاو اكزاكتومون اللي جاو مورايا هما تيبغيو يتاشوراو من دوك لي انفورماسيون بلوتو اللي كتبتي في ليكري
دونك فوالا غادي يسولك دي كيسيون هكا في لوغال اللي غادي يشوفوا بيك واش انت فريمون اول حاجه طون ستيل دو كومونيكاسيون كيفاش داير vu que tu seras زعما un futur enseignant en éducation physique donc principalement خص تكون عندك واحد لا لونغ اللي هي مزيانه تكون ايلوكون تكون كتعرف تهضر مع لي زيليف دونك فوالا هادشي اللي كيدير ليفالواسيون ديالو ماشي ان اورال اللي صعيب بزاف. كيستيون رابعه مريم من يلاه دخلتي للناس كيفاش دازتك العام الاول لادابتاسيون زعما لي زيكزام لي بروف لي كور كلشي اوكي الوغ صراحه في البروميير اني كيف ما اي واحد من بعد باك يكون شوكي سي اكزاكتومون سي نورمال ديك لا ترانزيسيون ما بين الباك وانك تدخل لو موند يونيفرسيتير سي با ايفيدون صراحه غادي نهضر على البروميير اني ديالي في لينيس سي بلوتو كانت العام الاولاني اكثر هي كان براتيك دونك هذاك الشيء سبور يعني تقدر كنتي غتشوف زعما الناس اللي كانوا في الباك ومن بعد في لينيس غتلقاهم اشاك جور راهم لابسين توني دو سبور يعني يوميا كتكون عندكم بريسك يوميا بريسك يوميا توجور اون توني يعني داكشي الباس كلاس ما كيكونش غادي تنساو يعني بلوتو غادي يكون داكشي كامل سبور كتلبس سبور بزاف علاش كيركزوا في العام الاولاني على 70% ديال لا براتيك و 30% ديال لا تيوري علاش حيت نتايا فيو كو غتكون فيتور انسينيون ديال لو بي اس خاصك تميتريزي اول حاجه لي زاكتيفيتي دونك انت مثلا غادي تقري الهوند ولا تقري الفولي ولا تقري الباسكيت ولا الاتليتيزم دونك سي نورمال انك تكون اول حاجه كتميتريزي دوك لي زاكتيفيتي اون براتيك يعني الا جاب شي نهار بغيتي ديروا اون سيغتان ديمونستراسيون يعني تكون خاصك انت اول حاجه تكون ابت باش انك دير اون ديمونستراسيون كي تري كوريكت العام الاولاني شنو كنا كنقراو لي سبور كوليكتيف اللي فيهم هوند فولي باسكيت لي سبور انديفيدويل كنا كنديروا الالتيروفيلي لي سبور دو كومبا لي سبور عاوتاني دو راكيت ديال التنس اي هذا البادمنتون دونك كان صراحه اون ديفيرسيتي دو سبور قرينا ميم لو رugby دونك فوالا كان صراحه اون سيغتان ديفيرسيتي دو سبور سي با غراف الا انت ما كنتيش كتاكسيلي ولا كان عندك معاه دي سبور مي بيان سور تقدر تكونبونسي ما بين لي سبور الا كنتي مزيان اون سبور انديفيدويل غتجيب فيهم دي بون نوت اللي غادي يقدروا زعما ايكيليبريو لك مع لي سبور كوليكتيف في لا تيوري كنا كنقراو لي لوجيك انترن ديال لي سبور شنو هما لي زعما لي كومبوزون اللي تقدر ديفلوبي شنو هما لي كومبيتونس كو تو ديفلوبي باردون غراس لهذاك لو سبور شي ان اليف بلوتو او نيفو ديال لا موتريسيتي او نيفو ديال زعما au niveau mental qu'est-ce qu'il peut gagner زعما من داك لو سبور دونك فوالا سي سا اي عاوتاني كان عندنا تو سكي اناتومي اي فيزيولوجي اي ديداكتيك دونك فوالا هادشي كامل قرينا في بروميير اني شنو كيف قلت اميمه لا موداليتي ديال لي زيكزامان كيف كانت بالنسبه لي ماتيير براتيك certainement غدوز دي ايفالواسيون براتيك في التيران ياك اي في لي زيكزام العاديين بيان سور سي دي موديول لي سوا كتلقى فيهم دي كيو سي ام سوا كيكونوا دي ديسيرتاسيون سوا غير دي كيسيون دو كور دي كيسيون ديريكت يعني ليكزام عندكم كيكون دو فوا ولا غير في الاخر ديال السيمستر en fait الوسط كيكونوا دي كونترول اكزاكتومون كيقدر على حسب لو بروف سوا يكون عندك كونترول واحد ولا دو كونترول عاد في الاخر ليكزام ديال داك الموضوع اكزاكتومون ليكزام فينال سوا براتيك سوا اكري على حساب لا ناتور ديال لو موديول واش انت قريتيه اون براتيك ولا قريتيه اون تيوري لي بروف كيشرحوا كاملين مزيان زعما ما كيكونش البروبليم اللي كيكون في لافاك سيغتينمون بحال كاع لي زونيفرسيتي بحال كاع لي فاكولتي دائما كتلقاه كتلقى دي بروف اللي مزيانين واللي ما مزيانينش لو كونسيل اللي عطاكم يفو سادابتي وفو زعما فريمون زعما سفوكاليزي على لوبجيكتيف ديالك انت غادي باش تقرا دونك اسي دو فير باردون دو طون ميو في داك لو موديول قرا ليه مزيان اي سورتو امي دابا كي كتشوفي سوا انت في لي زيتود ديالك راك شتي هادشي سي لوتو فورماسيون كي كونت لو بلوس كتقري راسك اصلا سوبيريور اون جينيرال انت كتفورمي راسك براسك البروف كيعطيك تقريبا واحد 20% ديال لو كور وانتيا ديك 80% انت اللي كتمشي تقلبي عليها اكزاكتومون كيعطيك غير لا روت اللي انت غتبعها انت سي هذاك الشيء اللي كيبقى عليك انت فوالا اكزاكتومون لا كيسيون السادسه واش انت مريم كتبان لك بلي لا ناس كافيه باش انها تفورمي هذاك لي ستوديو يوميا كيف ما كتعرفي في كاع المدارس وكاع البلايص اللي تقرا فيهم لا فورماسيون كتكون ما كافياش دونك فو ميو لي داكشي اللي كتقرا وديرو اون براتيك
صراحه نعطيكم باغ اكزومبل اللي كان معاوني انا بيرسونيلمون في لانيس، سي كو فاش كنا كنقراو سوا كنت كندوز دي ستاج في دي زيكول بريفي، خدمت مع دي سوسيتي ديفينمونسيال، كنت كنشوف زعما ان ايفينمون سبورتيف كيفاش كيتورغانيزا اي تو، كنشوف زعما لا بريباراسيون ديالو كيف كدار. دونك صراحه لا فورماسيون بوحديتها ما كافياش، مي شنو اللي ننصحكم انكم تمشيو تقلبوا على دي ستاج، تقلبوا على دي زاكتيفيتي اللي غادي ديروهم باراليل اون ميم طون. داكشي نتا اللي كتقراه كتجي كتعاون كتبراتيكي وكتعاون به لي جون اللي كيكونوا سوا في لاسوسياسيون سوا في لو كلوب سوا في اون سوسيتي ديفينمونسيال سوا في ان ستاج. دونك فوالا الله اميمه بوركوا با في لي جورني جايين ان شاء الله pourquoi pas proposer une vidéo à الناس اللي كيتبعوك comme quoi توريهم لي سوسيتي ديفينمونسيال اللي كاينين، لي ميتي اللي كاينين، نعطيكم ليكسبيريونس ديالي انا وياها كيفاش دوزنا تقريبا 2 ولا 3 فوالا وي ديال الانيماسيون. زعما كتشوفوا ما كتخدموش غير مع سوسيتي وحده، كتخدموا مع بزاف. المهم ان شاء الله هذا نديرو فلاش باك وندير فيديو بوحده ان شاء الله. علاش لا. السؤال السابع مريم، ابخي لي 3 ans ديالك، ابخي ليسانس ديالك، درتي ان ماستر، وي كيفاش جاتك ليدي ديال الماستر انك ديريها؟ واش من قبل وهي كانت عندك؟ صراحه ودابا ملي كتدخل نهضر على الناس بيان سور هي اللي كانت لو ترومبلان باش ندير الماستر. ملي كتدخل الناس اي واحد تسمع الناس كيقول غنولي استاذ، كلشي لي ناس سافو دير التعليم، سافو دير التعليم. صراحه ديما نقول لك فكره خاطئه، ولكن كاين بزاف ديال الطرق اللي تقدر تتبعهم من بعد الناس. لان سيغتانمون الواحد ملي تدخلها تيدير في بالو بلي انا ان جور غادي نولي انسينيون ديال ديك الماده اللي انا متخصص فيها. في لو كا ديالي كان لو بي اس، يعني ملي كتدخل كيكون في بالك انك كتولي استاذ. فاش ساليت لناس كيف من العاده كتشوف انك تفكر كيفاش غادي دوز المباراه ديال التعليم. هي اول ايدي جاتك من بعد ما شديتي ليسانس ديالك؟ صراحه ما كانتش هذه اول ايدي. انا الايدي ديالي كانت بلوتو نكمل لي زيتود ديالي ونكمل ان ماستر. كنت كنقلب ياك باش نشوف فين نقدر نكمل الماستر ديالي. في هاد لا فيديو جو بونس ان شاء الله غادي جو سيتي كاع لي ماستر اللي تقدر ديرهم من بعد لي ناس، او بيان من بعد سوا اون ليسانس مثلا خديتيها في ليكونومي ياك وكانت عندك لونفي ديما تكمل زعما اون سبور، راه يمكن لك من ليكونومي دير لو ترومبلان vers le management du sport ou bien vers des masters qui sont liés في السبور. انا كان عندي لافي انني ندير معهد مولاي رشيد، والحمد لله هو اللي تيسرت لي فيه الطريق. من بعد الناس فكرت انني ندير لي غير سي اي فوالا بوستوليت او بيان دفعت لي بابيي ديالي للانستيتو. كان كونكور باردون صافي دوزت لو كونكور ديالي. تا هو ايكري اورال اكزاكتومون. دونك فوالا عندك لو شوا ابخي لي ناس بور ديبريفي لي جون، عندك سوا دير لو كونكور ديال التعليم تولي استاذ ياك دير الماستر، سوا دير الماستر. لا كيسيون تامنه زعما كومون تو بريباري لهاد الماستر هذا؟ شنو نقول لك اميمه، صراحه في الاول كيف ما كنعاود داكشي اللي قريتيه في الليسانس سيغتانمون غادي تحتاجو ياك كونسونطري بزاف على داكشي اللي قريتيه في الليسانس. اي بالنسبه للماستر كان في الاول ابروف اكريت دوزنا ديسيرتاسيون ياك اللي عطاونا فيها كيشوفوا زعما عاوتاني توجور في لي كونكور سي لو ميم كونسيبت بحال الناس كيشوفوا فوالا ليسبري داناليز ديالك، لو نيفو ديالك اون فرونسي، كيفاش كدير لو ستيل دو ريداكسيون ديالك، كيفاش كتكتب تو. وهادشي عطاوه لينا اون ليزون مع لو دومين ديال لو ماناجمنت سبورتيف في المغرب. كومون تو فوا هاد لو سيكتور ديال لو ماناجمنت دو سبور او ماروك. دونك الواحد زعما يحاول يتوقع اي حاجه في البي سي ام ولا حتى في البروفي اكريت. انت اصلا غتكون غادي لهذيك اللغه خصك تكون موجد كلشي، تكون عارف كلشي. اكزاكتومون. السؤال التاسع مريم، شنو هما لي ديفيكولتي اللي لقيتي في الماستر ديالك دوران هاد 2 ans هادي؟ صراحه parmi les difficultés امينه هو ان فيكو هاد لا بيريود ديال كوفيد كانت صعيبه على كلشي اكزاكتومون. دونك كانت القرايه على ديستانس، كانوا دي موديول اللي كنا كنتبعوا فيهم افون كان لو بروف اونغاجي صراحه 100%. اي بيان سور كانوا دي ديفيكولتي في دي ماتيير اللي ما فريمون ما كناش قريناهم مزيان. اي تا الشرح ا ديستانس كان شويه صعيب على كلشي. فوالا كان صعيب على كلشي. Et deuxième des choses اللي غادي نهضر عليها هي لو ستاج دو فان ديتود اللي كتشوف دابا لي ستركتور دو سبور كانوا سادين، لي كلوب سبورتيف كانوا سادين. دونك فريمون انا تروفي اون غروند ديفيكولتي باش نلقاو لو ستاج. صراحه جينيرالمون هادو هما لي بروبليم اللي كانوا، اما او نيفو ديال لا فورماسيون في لانستيتو صراحه سيتي بيان.
كيف ما كنعاودو كيف ما قلنا قبيله سي لوطو فورماسيون غتقرا راسك الا كنتي باشوني بلا شوز راه غادي تقراها بوحديتك فوالا il suffit juste يكونوا دي بروف اللي غادي يغيديوك زعما vers لو chemin et voilà صراحه نقدر نجبد une autre difficulté اللي كتلقى toujours هي au niveau de la recherche scientifique c'est tout ce qui est en rapport مع la documentation tout ce qui est articles scientifiques les livres et bien sûr d'abord les bibliothèques qui sont disponibles ils sont ouvertes à tout le monde donc il suffit juste انك تقلب على la bibliothèque في la ville ديالك وديك الساعه tu peux هذا البروبليم اللي كنتي لقيتي voilà personnellement دابا je parle de fin de momenté هادشي اللي كدابا لاقي مشكل في لا ريداكسيون ديال الميموار ديالي سي بلوس لي زارتيكل سيانتيفيك اللي ما كنقراهمش بزاف بايون تيتو مي دابا اوغوزمون كاينين دي بيبليوتيك ميم سي tu seras obligé باش تكاسبي بزاف ديال الوقت وديبلاصا وشحال من حاجه مي هذا هو هذه القرايه لا كيسيون 10 وكا اون بيرسون زعما ما تقبلاتش ان ماستر من بعد الليسانس ديالها شنو تقدر دير ابار التعليم اللي حنا عارفين كلشي كيمشي ديالو داك التعليم ديال ليطا ديال ليطا دونك وكا ما تقبلتيش سوا في ماستر سوا في الكونكور ديال ليطا ديال التعليم بيان سور كاين دابا لي زيكول بريفي كاين فوالا لي كلوب دو سبور اللي دابا بداو كيكثروا زعما فور اي ميجور دو كيكثروا كاين دي زونتربريز سبيسياليزي ان كوميرس سبورتيف بور ليكزامبل ديال ديكاتلون فوالا ديكاتلون لا بور ريكروتي فهمتيني دي ليدر سبور دي ليدر ماناجر دونك فوالا كاين لو سيكتور بريفي حتى هو كاين فيه pas mal d'offres d'emploi اللي يقدر الواحد يمشي لهم كاينه دو كيسيون لا كيسيون 11 رقم 11 نتيا مريم شنو تقدري تنصحي الناس اللي باغيين نديروا هاد لا برونش هذه ديال الناس ومتردين المهم صراحه الناس اللي خايفين زعما وعندهم ترددات انهم يديروا لي ناس انا اول حاجه كنقول تنعاود نقولها سي كو تو دو être باشوني بالاكتيفيتي اللي غادي دير انا ما غاديش نقول لواحد عزيز عليه لا شيمي ولا البيولوجي سيري لي ناس دو سبور حيت فريمون ما غاديش تكون ما يكونش ان سارتان ايبانويسمون غتشوف الناس كيديروا سبور اي تو ما غاديش يعجبك الحال مي فريمون الناس اللي غادي يكونوا دي سبورتيف او بيان دي سبورتيف وكيكونوا ما عارفين شنو غادي يديروا انا كنقول لك زعما لي ناس كون بروميير با باش تحط فيها رجلك الاولى زعما في لو شومان بروفيسيونيل ديالك سي اون بون افير دونك فوالا غير اسيو دو فونسي ما تردوش prends le risque parce que vraiment même dans la vie en général si tu prends pas le risque راه عمرك غتنجح دونك فوالا عمرك زعما تقدر تقول وعلاش وكيفاش وكون دونك الواحد غير زعما يتوكل على الله ويدير لو بروميير با عطينا نصيحتك بالنسبه للناس اللي غيكونوا ديجا شدوا الباك وكيتفرجوا في هاد لا فيديو هادي نصيحتك ليهم ان جينيرال اوكي الوغ ديجا فيليسيتاسيون الناس اللي خداو الباك اللي غادي نقول لكم هو نيجيتي با انكم تدفعوا بزاف ديال لي زيكول comme ça pour augmenter la chance انكم تقبلوا في une école parmi plusieurs دونك هادي اول حاجه باش augmenter la chance ديالك وما تقولش زعما هاد العام ضيعته وبقيت غير جالس هادي اول حاجه ثاني حاجه انا اش غادي نقول لكم غادي تقدر تشد اون افيش اون اكاد ورقه اكاد اللي غادي تحط فيها ها لي زوبجيكتيف ديالك ها فين باغي توصل ها لا فيزيون اللي ديسي واحد 5 ديسي واحد 10 فين بغيتي تكون دونك فوالا ملي غادي تعرف راسك ها لو شومان او بيان ها لا فيزيون ديالك فين بغيتي توصل فريمون غتعرف باش غادي تبدا انا اللي كنت من دابا ما باغيش نكون واحد لونسينيون ديال لو بي اس ولا ما باغيش نكون ان شاء الله بوكو با لونسينيون يونيفرسيتير ديال اون سيونس اون سبور ما كاينلاش نضيع وقتي من دابا ونخلي ناس ونضيع فيها 3 ans مينيموم بوغ ريان الا عارفني راسي انا ما غنكون باغي نكمل في لا كونطابيليتي وشي حاجه نمشي نشوف اون ايكول اللي فريمون elle va satisfaire mes besoins وما غاديش نمشي لشي ايكول اللي غادي نديرها غير بزز مني دونك فوالا سي سا اون اوتر او بيان اوتر كونساي باردون سي كو عولوا على راسكم غادي تعول على لوطو فورماسيون غتفورمي راسك براسك essayez باش تشيرشيو دي اكسبيريونس ان باراليل مع لي زيتود باسكو سيغتانمون لا فورماسيون ما غاديش تكفيكم بوحديتها اي فوالا وسورتو خدموا بزاف خدموا مزيان فوالا يسال كلشي اكزاكتومون حيتاش اي واحد كتلقى في الوقت اللي غيشد الباك ديالو كيقلنا في الاول ديال لا فيديو مخربق مقلق سواء من ناحيه لانك ولا شي حاجه انا زعما الكونسيل اللي غادي نبغي نقول لكم ان ديروها في يد الله هادشي كامل حنا كنبقاو نخطو وكنديروا التخطيط ديالنا وكنديروا السبب ولكن كامل على الله ربي الا كتب لك شي حاجه راه كتبها لك هذا ما كان ما الواحد ما يقولش راه الكمال كلشي هو ما دايرش السبب يدير السبب وتخدم زعما من نيتك صراحه ديجا جو تو ريميرسي اومينا بور لا فيديو
Vraiment, j'ai trop apprécié ça. Mais le sens derrière la vidéo, c'est de clarifier la chose ou de mettre l'étudiant à l'aise. قدام لي زوبورتونيتي اللي نقدروا يتعطاوها ابخي لو باك. حيت زعما فريمون مني كاملين ملي شدينا الباك ديالنا وكنبداو نقلبوا في اليوتيوب ولا شي حاجه على شي حاجه ديال لورينتاسيون ما كنلقاو والو. اكزاكتومون داكشي اللي جاتنا هاد ليدي اننا نصاوبوا بحال هاد الفيديو هادو. اكزاكتومون صراحه une opportunité pour les gens. N'hésitez pas انكم تسولوا تشوفوا زعما دي بيرسون اللي يقدروا يعاونوكم. Voilà, je pense que les commentaires vous pouvez demander des questions et انا pour moi je serai là pour répondre à toutes les questions. غنجاوبكم سواء في لي كومونتير سواء غنخلي لكم الانستغرام ديالها هنايا دخلوا عندها سولوها. ولا كانوا لي كيسيون بزاف على هاد لا برونش هادي نقدروا ندير لكم اون اوتر فيديو. peut-être ما طرقناش لدي كيسيون اللي الناس محتاجين يعرفوهم. اكزاكتومون. وصلنا للاخر ديال لا فيديو. شكرا بزاف مريم حيت انك قبلتي ديري معنا هاد لا فيديو وعاونتي بزاف ديال الناس اللي غيبغيو يديروا هاد التخصص هذا. فشكرا لك بزاف. شكرا للناس اللي تفرجوا فينا. كنتمنى ان لا فيديو تكون عجباتكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. باي باي. تشاو تشاو.